اخوان اخوات، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في هذا الفيديو نتكلم على في بي ان بخصوص بروتوكول اي بي سيكوريتي. على بركه الله. ما هو البروتوكول اي بي سيك؟ بروتوكول اي بي سيك هو بروتوكول خاص اللي كيدير شيفرمون والكريبتاج لودونتيفيكاسيون سيغ لا كوش ريزون، يعني كيشيفرمون لودونتيفيكاسيون، يعني كيطابلينا دوموندي لوغين ومود باس للشيفرمون في تونيل، يعني في كوش ريزو. يعني هاد لوبيراسيون كتكون بين السيرفور والكليون. الكليون يقدر يكون غادي هو البيسي. هو ستاندار، بروتوكول ستاندار اوفير بور سيكوريزي لي كومونيكاسيون. الكومونيكاسيون بطبيعة الحال كتكون ايطابلي اونتر سيرفور و كليون. هو اي بي سيكوريتي هو هو سوليسيون بالنسبة لزونتربريز اللي عندهم لارج ريزو، يعني عندهم كنقولو حنا في بي ان سيت و سيت بي ان سياج والفروع، تسمى لارج ريزو سيكوريتي. لي زافونتاج اللي كيوفرها بروتوكول اي بي سيكوريتي هو شيفرمون. ممكن نتكلمو على لي زالغوريثم او اس دي او اس تريبل دي او اس. دونك هادو لي زالغوريثم دو شيفرمون اللي كيشوفو لي دوني كيكومبريسيهم في لا تونيل. الانتيغريتي اي لودونتيفيكاسيون بور لو كوميرس ريزو، يعني هذا بروتوكول يعني خاص بالكوميونيكاسيون، يعني بتونيل، يعني بين سيت و سيت. امبليمونطاسيون ترانسبارون دون لانفراستركتور ريزو. هو كيما هنا كيقدم لافونتاج ديالو سوليسيون سيكوريتي. هاد سوليسيون سيكوريتي بين خاص فيها لي روتور و لي بي سي و لي سيرفور. يعني هادي سوليسيون سيكوريتي كنعتبرو نكريو تونيل، يعني ضروري بروتوكول اي بي سيكوريتي هو بروتوكول ديال كومونيكاسيون تونيل بين الروتور و لي بي سي و لي هوست لي سيرفور. دونك بازي سيغ لا نوسيون دي اس ا. بروتوكول اي بي سيكوريتي خاصنا نعرفو بانه اهم حاجه انه مبازي على نوسيون اس ا، يعني سيكوريتي اسوسياسيون. ديك السيكوريتي اسوسياسيون شناهي؟ هاديك لا كومونيكاسيون سيكوريزي بين روتور و بين روتور و بين هوست و هوست في الريزو. هو مبازي على لا بوليتيك سيكوريتي اللي فيها هاد لي نوسيون سويفونت. الالغوريثم دو شيفرمون كيخدم بها هي ا او اس. الغوريثم اودنتيفيكاسيون اس اش ا كلي بارطاج بور اون سيسيون. عندنا اي كا او، هادي كلي يعني هو بروتوكول اللي كيجينيري لي كلي دو سيسيون ديغي دو صافي، يعني ديغي دو في، يعني دو اس ا. اس ا اكزامبل. شنو هو الاس ا؟ اس ا ديستيناسيون عندو لادريس اي بي. البروتوكول هو بروتوكول انكابسيلاسيون لي باكي الاندكس. هنا هو بروتوكول موتونيل، يعني تا هو داخل مع الاي بي سيكوريتي. الالغوريثم اللي كاينه هي عندنا ا او اس كلي شيفرمون، يعني ما نشوفو الالغوريثم دونتيفيكاسيون اس اش ا كلي دونتيفيكاسيون بوليتيك اسوسيي دات اكسبيراسيون، يعني دات الاكسبيراسيون ديالها. نعرفو دابا لي ديتاي سيكوريتي اسوسياسيون. لو اس ا كونتي لي بارامتر دو سيكوريتي سويفونت، يعني هاد الاس ا سيكوريتي اسوسياسيون فيه هاد لي بارامتر تالية. اس بي اي كتعني سيكوريتي بارامتر اندكس، فيه لي بارامتر ديال لودونتيفيكاسيون. هاد لودونتيفيكاسيون كما قلنا هي داك البوط ديالو ديال اللوغين والمود باس، فيها شكون اللي مناش كتكون هاد لودونتيفيكاسيون من الالغوريثم، يعني الالغوريثم ديال الشيفرمون بيان سور لي كلي، يعني لا طاي لي كلي كتكون 214 فيكتور دينيسياليزاسيون بارامتر دو شيفرمون. الالغوريثم كلي لونغور ديال هاديك لا طاي ديال هاديك الكلي دايرين في، يعني المدة ديال هداك الكلي، المدة ديالها شحال مناش كتسالي لا دات اكسبيراسيون.
ديغيدو دو اس ا هي مود بروتوكول. البروتوكول مود ديالو بطبيعة الحال مود ترونسبور، يعني البروتوكول ترونسبور يعني عندنا تونيل، يعني عندنا ترونسبور لي دوني بين بين الهوست مع الهوست، يعني مود ترونسبور. احنا كنتكلمو على مود ترونسبور هنا. دونك هنا كومونيكاسيون بيديريكسيونيل، اون بوزوان دو اس ا، يعني كومونيكاسيون بيديريكسيونيل يعني في الريزو عندنا دو هوست في ميم ريزو كاينه كونيكسيون، يعني دو اتجاهين ثنائيه كتسمى بيديريكسيونيل. اذا الوصف ديال الاي بي سيكوريتي هنايا، اي بي سيكوريتي مناش كيتكون اي بي داتا، يعني لي دوني دو لادريس اي بي، لي دوني دو لادريس اي بي يعني مشفريه كريبتي. هنا الاي بي سيكوريتي الهيدر يعني لونطيت ديال الاي بي سيكوريتي، الاي بي لونطيت ديال الاي بي سيكوريتي شنو باش كاين فيه جوج بروتوكولات اللي هما الهيدر ديال الاي بي سيكوريتي اوثنتيفيكاسيون هيدر و بروتوكول سيكوريتي انكابسول. عندنا هنا الاي بي يعني لونطيت ديال لادريس اي بي. المكونات ديال البروتوكول اي بي سيك، اذا مما يتكون بروتوكول اي بي سيك اذا يتكون كما قلنا من هاد لودونتيكاسيون يعني الهيدر، هذا هو كي ايدونتيفيون ديالو ايدونتيكاسيون ديال اش انكابسيلاسيون سيكوريتي بايرول، يعني البروتوكول هذا تاع انكابسيلاسيون دي باكي بلوس بروتوكول ديشونج دو كلي، يعني الكلي دو سيسيون. كلي دو سيسيون كاين عندنا جوج ديال البروتوكول اللي كيديروا ليشونج و شونجمون ديال لي كلي. عندنا اي كا انترنت كاي اكسشينج، وعندنا بروتوكول ازاكم، هذا بروتوكول خاص بالانترنت سيكوريتي اسوسياسيون. عندك كاي ماناجمنت بروتوكول يعني خاص بالشونجمون ديال كلي دو سيسيون بين السيرفور وبين الكليون. يعني في الفيديو السابق تكلمت على المسألة ديال لي كلي دو شيفرمون سيسيون، قلنا على كلي سيميتريك و كلي اسيميتريك، يعني هما كيعطيونا كلي بوبليك من السيرفور و كلي بريفي من الكليون باش تكون سينياتور نيميريك كونفيرمي باش كتاسيغ لنا ترونسبور شيفرمون ديال لي دوني. هنا نرجعو الكور ديالنا، قلنا بروتوكول اش هو اودنتيكاسيون هيدر. شنو هما لو رول برينسيبال ديالو؟ دونك كي اجوتي لنا ديال داتاغرام اي بي كلاسيك، داتاغرام اي بي كلاسيك كي اجوتي فيها هنايا واحد لو شون، هذاك لو شون واحد الحق سيبلون هو نيسيسير اللي كتكون فيه ريسيبسيون ديال في لودونتيسيتي اللي كيفيريفي الاصل ديال لي دوني. هو هذا كيفيريفي هذاك لو شون اللي كيفيريفيها كي لي دوني اللي كيستقبلها. هاد لي دوني كتكون في طبيعة الحال في الداتاغرام. هاد البلوك هذا اش كيتسمى بلوك دو دوني كيغابي الفالور دو فيريفيكاسيون. فالور فيريفيكاسيون لانتيغريتي هما هادو اللي عندنا، هما عندنا دوني ايدونتيفيكاسيون لونغور فاريابل نيميرو دو سيكونس. ensuite اودنتيفيكاسيون اذا عندنا لي برودوي اللي فيه عندنا لودنتيفيكاسيون لوريجين ديال لي دوني، لانتيغريتي معروف لانتيغريتي هي لي دوني نون موديفي، بروتيكسيون انتي ريبلاي ميسون شيفرمون. هنا لونطيت ديالو اش سويفون ايدونتيفي لو تيب دو شارج ابري اش لونغور دو لا شارج. وهذا فين نشوفو كونتير لونغور دو شون دو دوني ايدونتيفي، يعني فيه لا طاي ديال الشون الحق ديال لي دوني دون لونتيفيكاسيون. دوني لونتيفيكاسيون اش فيها؟ هي واحد الحق اللي فيه لا لونغ فاريابل، الفاريابل فيها فالور دو كونترول انتيغريتي، هي كتكون كامله لي دوني
لا طاي ديالها 32 بايت. شوفوا دابا بروتوكول او اس بي انكابسيلاسيون سيكوريتي بايلود، يعني هادو الكومبوزون ديال اي بي سيك. دونك هذا اش كيدير هاد او اس بي كاسير، يعني كيضمن لينا واحد ولا بليزيور لي سيرفيس، يعني يخدموا مجموعه ديال الخدمات التاليه. ملي كنتكلموا على لا سيكوريتي انفورماتيك كنتكلموا على لا كونفيدونسياليتي. ولا كونفيدونسياليتي شنو هي السريه، يعني الشيفرون والكريبتاج. دونك بروتيكسيون لي دوني كونتر لاناليز ترافيك، يعني الريزو الشبكه ديال الانترنت فيها لي ترافيك ديال وكاين السنيفر او لي كود سي الريزو هذاك لي ترافيك. خاص ضروري يكونوا لي دوني ديالنا ديزين مشفرين بالالغوريثم ملي كنستعملو مود تونين. الانتيغريتي ديال لي دوني هي لي دوني خاصها تكون تمشي من سيرفور ا سيرفور بي ما تموديفاش، تكون كريتيا. Des données en mode non connecté et authentification d'origine des données, protection contre le rejet. في نفس البروتوكول او اس بي قلنا برودوي عندنا كونفيدونسياليتي، يعني هضرنا على دابا هي الشيفرون ولا اودنتيفيكاسيون لوريجين انتيغريتي. لو شون دو دوني هنا اللي تكلمنا عليه. لو شون دو دوني ايتيليزاتور هو هذا كيف ما شفنا هذا الحقل اللي هو هذا فيه لا شارج دي دوني. شارجمون دي دوني كومبوزي ديال نومبر فاريابل، يعني فيه نومبر فاريابل هو هذا، يعني من 0 حتى 255 اوكتي. هادو الشوم هذا بطبيعة الحال مشيفري بطول الالغوريثم كريبتوغرافي مسيليكسيونيو سميتو بالاس ا سيكوريتي اسوسيشن. هنا كنتكلمو على لا جيستيون دي كلي دو بوغ بروتوكول اي بي سي، كلي دو سيسيون. السيسيون اللي كتكون تفتح بين السيرفور وبين البي سي كليون. شكون اللي كيدير هاد لوبيراسيون الجيستيون ديال هاد كلي؟ هما جوج بروتوكول شفناهم انساكاوند اي كا انترنت كي اكشانج. هما كيديرو هاد الشونجمون دي سيسيون لا شارج دي سيسيون، يفتحو لنا السيسيون بين السيرفور ا ديستونس و مع بي سي كليون اللي عندنا. دونك نتكلموا على الانترنت كي اكشانج. هو بروتوكول هو كي ابليكي لينا لا بوليتيك دو سيكوريتي باش يبروتيجينا الكومونيكاسيون، يعني هذا هو الهدف الرئيسي. ليشونج كلي يدير فيه المان هما اللي كلي يدير فيه المان هما اس اش ا اس اش ا 2. هادو الغوريثم دو شيفرمون نيغوسياسيون دي اس ا بور اي بي سيكور، يعني نيغوسياسيون كومونيكاسيون بين اس اس ا كتكون بين هوست و هوست. utiliser protocole SWIFT هما دو إنساكاوند او ا كلي وهذا بازي على دي فيه المان. لوبجيكتيف شنو هو؟ وفلاني انترنت كي اكشانج فيه دو فاز. الفاز الاولى فيه كي ايطابليزي، يعني كيربط لنا دو كانون سيكوريزي اونتر دو اكستريميتي، يعني دو اكستريميتي يعني بين بين سيرفور مع سيرفور. اسوسياسيون إنساكام سيكوريزي، نيغوسياسيون دي بارامتر إنساكام، ميثود d'authentification algorithme de chiffrement, échange de clés session entre client serveur. هاد الفاز هادي اللي شرحتها في السباق اللي شرحتها. échange de clés session entre client serveur et puis c'est négociation dans la canalisation. إنساكام sécurisé, négociation des paramètres et puis c'est protocole de sécurité algorithme utilisé pour l'authentification et chiffrement de données. قلنا paramètre ديال IP secure و protocole sécurité، يعني كيكري لنا لا تونيل communication entre un PC client مع serveur à distance مع les algorithmes de chiffrement et clé de session، يعني clé utilisée clé session pour l'authentification et chiffrement des données. Donc هنا protocole management
l'Internet Security Association and KAI. Donc, ou un cadre générique pour la négociation et échange de clés. في دو فاز الأولى نيغوسياسيون إيشانج دو كلي إيدونتيفيكاسيون. دائما كنتكلمو على ليشانج دو كلي إيدونتيفيكاسيون. Négociation d'association de sécuritisée pour les propres besoins de l'échange de clés. Fonction cryptographique, protocole utilisé par EKO. Donc, nous avons la communication, transport des données, nous avons le changement des clés de session entre serveur et le client. L'échange de clés secrètes, c'est le protocole de VLM. Nous avons l'algorithme de chiffrement AOS, DOS. Authentification mutuelle des deux entités. Deux entités, عندنا PC client مع serveur, les deux serveurs deux PC في الريزو, deux hosts عندنا. deux hosts مليين باش protocole PSecure ou SA, Security Association. Donc, négociation des associations de sécurité SA utilisées dans les échanges de sécurité IP. tous les ordinateurs, tous les PC اللي كاينين في الريزو كيتسموا لي هوست. دونك هادوك لي هوست فعندنا كاينه اوتوماتيكمون هذا البروتوكول كاينه دا سيكوريتي اسوسياسيون اللي هي تابعه للانترنت اي بي سيكيور باش كتاسير تضمن لينا لو شونجمون دو دوني او ترونسبور لي دوني سيكوريزي. هنا الربط الاتصال طابليزمون دون كونيكسيون. شفنا البروتوكول انترنت كي اكشنج بروتوكول اي بي سيكيور. هاد الانترنت هو فرع من اي بي سيكيور. هنا لي دوني، دونك هنا لي دوني دي روتور ا و روتور بي كاينه بيناتهم واحد لاسوسياسيون. هذيك لاسوسياسيون هي اللي راه دايرها هاد الاي بي سيكيور بين روتور ا و روتور بي. هذا الفاصل هو كاينه اسوسياسيون بيناتهم. هذيك الاسوسياسيون هي اللي كتاسيرين لا سيكوريتي de transport les données chiffrées par les algorithmes. On voit les données, dans les données sécurisées. Sécurisées بفضل هاد الاي بي سيكيور والبروتوكول سيكوندير ديالو انترنت كي اكشنج اللي كاين لنا الشونجمون ديال لي دو سيسيون. EKE assure l'échange de clés de session en parallèle au protocole de tunnel IPsec. Donc l'objectif est l'envoi des données protégées entre deux routeurs. établir un lien de communication. établissement ربط الكوميونيكاسيون بيناتهم بجوج. إذن كيفاش البروتوكول دو تونيل كيستعمل الانترنت كاي اكشينج. كما كنلاحظوا روتور ا روتور بي هذا كوم اكزومبل. عندنا هنا بروتوكول دو كومونيكاسيون دو تونيل وهذا كيتسمى بروتوكول دو تونيل اي بي سيك. دونك كاين الكومونيكاسيون. دونك كاينه واحد هنا كنلاحظوا هنا واحد الاسوسياسيون بين بروتوكول اي بي سي كي و انترنت كي اكشينج. دونك فين واحد لاسوسياسيون بيناتهم. هذيك الاسوسياسيون بيناتهم هي اللي كتاسيري شونجمون دي كلي دو سيسيون. هنا عندنا واحد تونيل هنا سيكوريزي باش بهاد البروتوكول اللي كيسيكوريزي نا ترونسبور دي دوني بين روتور ا و روتور بي. دونك هنايا كما كنلاحظوا عندنا روتور ا انفوايي فيغ روتور بي à travers IP Secure. Donc Internet Key Exchange commence à niveau de négociation vers B. نبدا اتصال مع روتور B. Négociation complète. A et B ensemble dans SA établi. Donc A ou B بجوجهم جمعهم هاد سيكوريتي اسوسياسيون ديال الانترنت بروتوكول سيكوريتي وهاد EKE. هادو بجوج مجموعين لي دو. هاد البروتوكول اي بي سيكيور جمعهم هاد اس ا سيكوريتي. هي الجمع بينهم باش تسيكوريزي تونيل. كيخدمو اون جروب اونسومبل باش لي دوني دوزهم سيكوريزين في هاد لا تونيل. لي باكي دونك غادي بيان سور لي باكي غادي نمشيو في التونيل هادي غنمشيو مسيكوريزي مع كاينه
اسوسياسيون سيكوريتي بين الانترنت بين البروتوكول اي بي سيك وبروتوكول انترنت كي اكسشينج. يعني هذا الشرح مفهوم جدا. دونك الميكانيزم اي بي سيك سيكوريتي اسوسياسيون. شنو هي الميكانيزم بين اي بي سيك بروتوكول اي بي سيك سيكوريتي اسوسياسيون؟ يعني هنا الميكانيزم اي بي سيك سيكوريتي اسوسياسيون هما بجوج بروتوكول في بروتوكول. دونك الريلاسيون اونتر لي زونتيتي هما هادو اللي استعملناهم اي بي سيك و سيكوريتي اسوسياسيون يوتيليزي بوغ لي سيرفيس دو سيكوريتي. يعني كنستعمل سيرفيس سيكوريتي بين الهوست هذا و الهوست الثاني، يعني بين جوج بي سي اس في الريزو. دونك شاك كونيكسيون سامبل بور سيرفيس دو سيكوريتي يكون كونيكسيون بين هادو، كتكون كونيكسيون عاديه مسيكوريزيه كونتر ترافيك لي ديزين في الريزو. ترافيك هو بيديريكسيونيل، يعني جوج اتجاهات، يعني كيجي سوا يجي الهوست ا و الهوست دو، يعني هذا داير دوموند عند اس ا. يعني هاد اس ا هي سيكوريتي اسوسياسيون كي دوموند هاد الترافيك هذا بيديريكسيون، يعني توني اتجاه عند اتجاهات. اذا خاصو هاد الاي بي سيكيور سيكوريتي هما عندهم هاد الاسوسياسيون شاك ديريكسيون في كل اتجاه كي خاصو يكون باش يفيريفي هذاك الترافيك. لو سيرفيس دو سيكوريتي برودوي با اش او اس بي. دونك هاد سيرفيس سيكوريتي وهو ناتج على هاد البروتوكول الاوثنتيفيكاسيون هذا، وهو البروتوكول ديال اونكابسول. دونك الا كنا محتاجين هاد البروتوكول هادو معاهم سيكوريتي اسوسياسيون. دونك اس ا او سيكوريتي اسوسياسيون اش كي ايدونتيفي كيتعرف باش بهاد الاس بي اي سيكوريتي بارامتر عندي ادريس اي بي ديستيناسيون، كيتعرف اي بي ديستيناسيون ايدونتيفيكاسيون بروتوكول سيكوريتي. هاد ايدونتيفيكاتور يقدر يكون ا اش ولا او اس بي. هنا طريقة الاشتغال ديال الاي بي سيكيور. هنا طرق او طرق الاشتغال ديال الاي بي سيكيور. هنا عندو بطبيعة الحال قلنا هو بروتوكول دو ترونسبور و بروتوكول ديال ترونسبور ديال لا تونيل. اش كيدير انسيرسيون ترونسبارون انتر تي سي بي اي بي، يعني كيخدم هو بيان سيغ على تي سي بي اي بي. ما فيش ماسكاج الادريس facilite la mise en œuvre, sécuriser l'échange entre les utilisateurs, يعني sur l'échange يعني les données. هو motionné le mode transport, insertion après IP, encapsulation des datagrammes IP dans d'autres datagrammes IP, masquage d'adresse. هذا في motionné كيدير masquage adresse IP. اما في mode transport في النقل ديال les données ما كيديرش masquage. Donc sécuriser lien par lien les segments de réseau, les segments réseau اللي كاين القطع قطع أو شبكة ديال الريزو sécuriser. Utiliser comme au moins une deux extrémités des PC qui se comportent comme passerelle. مود ترونسبور هو هذا. كنشوفو مود ترونسبور بيناتهم داتا مع داتا اي بي اتش تي ار اي بي سيكيور. دونك مود ترونسبور seulement les data, les données sont chiffrées. يعني في مود ترونسبور implémentation sur IP، يعني traitement spécial يعني comme qualité de service multicast permet utiliser pour protocole tunnel. protocole tunnel هو protocole IP secure. et donc l'architecture ديالو هنا الاي بي secure مود دو ترونسبور هو هذا. عندنا هاد الباسريل هو هذا. اذا بيناتهم الهوست اللي هو الهوست يعني في الريزو جامعهم جوج بينات عندهم خارج عندهم باسريل. هنا كاين الانترنت. هنا كاين واحد لاسوسياسيون بين الاي بي سيكيور وبين انترنت كي اكسشينج. يعني هنا باش كيشونجمون لو كلي كاين سيكوريتي اسوسياسيون. هذيك السيكوريتي اسوسياسيون هي اللي كتيدونتيفي من الهوست 1 الهوست 2. يعني لي دوني في مود دو ترونسبور كاين عندنا لودونتيفيكاسيون عندنا الشيفرومون. في مود ترونسبور مود تونيل عندنا الشيفرومون. هنا
عندنا ال ISP protocole de encapsulation des paquets l'authentification. دونك هنا كيشيفري لنا لي دوني. باش نتعرفو اكثر غنقراو هاد لابارتي. دونك هنا قلنا مود ترونسبور. هنا مود ترونسبور بروتوكول اسير برينسيبالمون يعني بالدرجه الاولى بروتيكسيون دي بروتوكول كوش سيبيريور. دونك الاس ا اش كدير في مود ترونسبور اش كدير هي اسوسياسيون دو سيكوريتي اونتر دو هوست اللي شفناهم هما دو هوست في الاي بي لادريس في لادريس اي بي فيرسيون 4. دونك البروتوكول سيكوريتي في مود ترونسبور كيبان ايميدياتمون فرونطال ديال الاي بي حتى في كلش سيبيريور. باغ اكزومبل هنا دي سي بي و دي بي. هنا في لادريس اي بي فيرسيون 4 بروتوكول سيكوريتي هنا ما تيبان فرونطال ديال الاكستنسيون لادريس اي بي دو باز، ما يقدر يبان عاوتاني من بعد او ابري لي زوبسيون ديستيناسيون او افور بروتوكول دو كور سيبيريور. هنا في هاد الحالة بروتوكول l'encapsulation هو اسوسياسيون سيكوريتي بين بروتوكول انترنت اي بي سيكور و اس ا. هو في مود ترونسبور كيفورني لنا لي سيرفيس سيكوريتي انيكمون فقط. يعني الاس اش كيدير وليش هنا سيكوريتي اسوسياسيون جونا هنا هو كيأسيري لنا سيرفيس سيكوريتي صافي ديال في الكورس سيبيريور، يعني بين هوست هذا و هذا الهوست، يعني بين هذا و هذا. عندنا الاي بي سي مود تونيل. دونك مود تونيل هنايا داتا كرام اي بي كومبليتمون شيفري امبليمونطاسيون سي اي بي برودوي بلوس دو سيكوريتي ايديال بور في بي ان. دونك هاد البروتوكول اي بي سيكور هو البروتوكول ايديال في بي ان في كي سيكوريتي مود ترونسبور و مود تونيل. دونك التونيل هادي هو ايديال بور في بي ان و ايديال بور لا سيكوريتي. دونك هنا لاركتيكتور ديال اي بي سيكور تونيل مود. هنا نفس الحالة الأولى. هنا دونك هنا على ميم دو هوست ميم ريزون. كاين هو اس ا سيكوريتي اسوسياسيون بيناتهم. هنا كاين الباسريل واش دايزين الانترنت. دونك هنا لي دوني ايدونتيفي غراس هاد الاس ا بين اي بي سيكور و بين الانترنت كي اكشينج. لي دوني شيفري بيان سور في مود تونيل. كاين لا تونيل هنا. دونك البروتوكول انكابسيلاسيون كيشيفري لنا و كيشافيغ الشارجمون ديال لي دوني. هنا هاد بايلو ديال الشارجمون ديال لي دوني. و هنا اخيرا كاين كومبينيزون دي اس ا. هنا اس ا هي بين روتور ا روتور بي مود ترونسبور. اس ا بين روتور ا روتور بي مود ترونسبور. هنايا روتور ا روتور بي بيناتهم الانترنت. ومن هنا الهوست 1 و هوست 2. دونك شنو كيأسيري لي دوني شيفري و مود تونيل و مود ترونسبور هو هاد الاس ا. يعني عندها اي بي سيكور و بروتوكول انترنت كي اكشينج. وشكرا على المتابعة وشكرا على الانتباه ديالكم. اذا كان الدرس نال الاعجاب ديالكم ما تبخلوش عنا بالاشتراك بالضغط على زر ابوني اسفل الفيديو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم فيديوهات جداد. عندكم كومونتير او ملاحظات اكتبوا لنا اسفل الفيديو راسلنا. غنكتب لكم ايميل باش تراسلونا على المراسله ويبغى لكم يعاود يقراه مرحبا ماشي مشكل.